هاي هاي هاي، على سلامتك. والله الا صاكي خليتو على عبد الرزاق لتحت، ما قدرت نهزو. واش غدير امي؟ الله انت يا بنيتي، الله يسهل عليك والله يسهل عليك انا في شي خدمة يا ربي. ونجلسك كاع من التمام. الحمد لله، شي الخدمة حتى هي كتخلي الصحة والله. انت امي مشيش من خدمة اللي تجفي على عباد الله دروج الحمد وتجفي لهم لله. ديورهم. حلال وطيب. انا ما حلال فهمتش علاش ما وطيب. كتبغيش تديني معاك، خليني لا نسيت اخر الاخبار، عيطت لاختي مالها؟ ولدها جا، ايه ولد خالتك جا، جا تبارك الله وصلى على النبي، ما نقولش ليك، كتعاود ليا وفرحانه فرحانة فرحانه. انا كنت قاعدين وقادي ليا الحالة وبدلي ليا وصوبي ليا واللي مخبيه عندك لبسيها. زعما يشوف فيا امي، انا حالفه تندي. ايوا راني والده فاطمة الزهراء، مولات العيون الكبار، مشتت العيون، حرشت العيون، راه بعينيك وبشفرانك تجيبيه. والعام الله كنا نتبدل. شوفي، ما تقولي لي يتبدل ولا ما يتبدل، يتبدل ولا حياته هذيك دابا. دابا ما عندنا هو يتزوج بيا. صافي. اختي وديني حتى انا لبرا، ومهمتي ما نساكش، نهزك من كل لا شي نعود حسيني. نصيفط لك. لا حنسيني. ولا المهم نساك. نصيفطهم لك ليش مع الطيارة نيت. المهم مشينا للشارع. ونوضي تقعدي، نوضي، ما حد الحديد ما حدو سخون. والله كيفاش جا باقي هو هو. والله اعلم، المهم حنا هضرنا في التليفون. يا ربي. ونوضي. تكتبوا لي تنسالو. يا شوفي بقاي تنشي. نقول عندك لها تقول المهم مسالي. هاي غادا تسالي وغادا تجي باش نرجع انا. طيب، باش طيب. انا شنو هو؟ عطيني باش نصايب الشعر، غنمشي ندوب هاد الحالة. نعطيك اختي، نعطيك. باش نشري شي لبيسه ايه. زوينة. نعطيك. ولا بغينا نطيحو السي مروان ولد اختك. وهي غطيحيه بلا لبسه بلا والو. هو كيمشي يشوف لي غير القوق المنقل وما يا ولي على القوق المنقي، من حنا ما عندناش القوق المنقي هنايا. قال لك كلشي. انا اللي عبدو. كنبان في عينك زوينة واقيلا. اجي نقول لك، واقيلا طولنا الهضرة. انا نمشي نلبس جلابيتي عليا 50 درهم باش نمشي نصايب شعري. يلا نودي تهز، خذها من المجر، خذها من المجر فين كنحط الفلوس. ويدي ويدي ويدي، شو هذا؟ ديال ملي كتجي راه اش غنقول لك، ما كتخلي واحد الحياة كتولي عندي كتكون عندي بلا قيمة حياتي. واه ما كانش يعني ملي كتكون كدوي معايا appel vidéo، اوليدي امتى غتجي تشوفني؟ وليدي راني توحشت، انا جيت أنا. والله الوالدة لا توحشتك بزاف. الغربة صعيبة وليدي، والله الا الغربة صعيبه. ايوا واش غديري؟ الفلوس تبارك الله راه ما نكذبوش، الحمد لله ربي عطانا واحد الرزايق كناكلو ونشربو منه، ولكن المهم راه كلشي في الغربة زوين حتى الحاجة وحده، هاد اللمة ديال العائلة وفي الاعياد وفي المناسبات ما كتكونش، الحاجة الوحيدة اللي ناقصه هي هادي. وانا ندمت وليت وافقتك عليها نهار الاول، ما كون خليتك على حدايا هنا ما تمشي لا الغربة لا والو. وامي كون بقيت حداك هنا كون باقي كنبيع القليه حدا المدرسة. واش غدير؟ والله يهديك الوالدة، الحمد لله الحمد لله بعدا مشيت خدمت. الحمد لله. ونزيدك راه غدا ان شاء الله نازل واحد الدري صاحبي غادي يجي يجلس معانا هنا شي ايامات. فين تعرفوا وليدي هذا؟ واحد الدري صديق ديالي وعشيري، وما خليت انا وياه حتى شي حاجة تما امي نمشي ونزيدك. وتعرف فيه؟ والو والده، فاش مشيت تما مسكين هو اللي وقف معايا. ايوا صافي. وراني منين ندخل ومنين نخرج. ايوا صافي. وسكنت معاه فابور، قال لي والله ما تخلص الكرا حتى تخدم. مسكين. ايوا ايوا واش غدير صافي. امي، مشيت هو جاي مسكين راه مقطوع من الشجرة، الله ما عنده لا حنين لا رحيم هنا. يمشي. واش ايوا غدير؟ صافي وليدي، مرحبا بي، غادي يجي غدا. غيجي غدا ان شاء ايوا الله. مرحبا بها وليدي. والله ما الوالد. حنا راه حنا بوحدنا في وراه الدار. هادشي علاش كنت نقولها لك، لا غدا ولا بعد غدا تقول لي يا وليدي ما علمتينيش وداك الشيء. لا، ولا لا. نكمل. صافي وليدي. والله مسكين ويعاود لك تتبكي. الله يا ربي الله. عاودي. ايوا واش غدير، الله يحسن العوانه وليد، حتى واحد ما صابك والله يبغاها. ما كذبتش يا والده. ايوا الله يسلمك. راه بعض المرات كنشوفوا بنادم كيضحك كنقولوا هذا هو اللي ضارب الدنيا بطالون، وملي كتجي تريح معاه ويعاودك ظروفه قسما بالله تيبقى فيك. ايوا الله يحسن العوانه. المهم والده صراحة ضرني الجوع. انا دايرة لك السفه اللي كتعجبك. ونوضي حطي ليا. كون هاني وليدي واخا. والله الا توحشتني. الله يحفظك وليدي. والله على جو سحاب زوين. كذبش عليك كنت متشوق انني نجي نشوفك. حتى انا صراحة شو سبحان الله، شحال من شهر كتقول لي هاد المرة غنجي هاد المرة غنجي، وشوف امتى غادي تكتب. راك عارفه والله الا عندي الخدمة بزاف، حتى دابا خليتها على قبلك لالا باش نجي نشوفك. انا راه المواقع ما ماما صراحة بجوج نضرب عصفورين بحجره واحدة. والله الا عندي هكا ديال الخدمة، ولكن ما عندي ما ندير، ضروري خصني نحيد واحد الوقيته باش نجي نشوفك. وشوية ربي وشوية لعبتو. وبيني وبينك صراحة ما ندمتش حيت جيت، حيت ما كنتش متوقع ان غادي نلقاك بحال هكا، اداب والصواب والزيف. صراحة واخا كنت كنشوفك les photos، ولكن كنت كنقول واقيلا غير باش تبان عليا وصافي. شحال من مرة دوينا appel vidéo؟ انا عارف، ولكن راك عارف انت appel vidéo ماشي الواقع، يعني الانسان الجوهر ديالو كيبان ملي كيكون حداك. صراحة كلامك كامل معقول، والحمد لله وفرصه زوينة هذا، وعلى سلامتك مرة اخرى. الله يسلمك وينجيك لاله. راه ما نسيتكش، راه غير لقيتيني دابا خرجت بالزربه، داكشي علاش. واحد petit cadeau جبتو لك، ملي نتلاقاو المرة الجاية غادي نعطيه لك، كوني هانيه. لا لا، شوف، انا عارفه زعما ملي كتكون جاي هذا باغي هذا باغي، انا شي غير شوفتك مادام تلاقينا، هذاك في حد ذاته cadeau. والله زعما الا ما شرف تعذبش ليا راسك. شرف ليا ودي منال، وان شاء الله تكون بيناتنا معرفة ديال الخير، وعلاش لا نكملوها صراحة ما عرفتش كيفاش غنقولها لك. ان شاء الله. غير نتمنوا تكون معرفة الخير. قصدي شريف وما جيش نتفلى، راك عارفه الانسان اللي كيكون قاطع البحور ما جيش باش يتفلى، كون بغيت نتفلى هادشي راه كاين لهيه وموجود. نعترف لك واحد الاعتراف. هي مرحبا. كتبان زعما والله ما جاي من الغربه، كتبان زعما انسان عادي شعبي ظريف، اما كاينين واحد النوع كيجي كيبغي يبان بروتوكول. شوف. كلمة français، كلمة arabe. المانيا كتبقى المانيا والمغرب كيبقى المغرب، والانسان ما خصوش ينسى العادات ديالو والتقاليد ديالو. ملي تجي لشي بلاد خاصك تندمج على قبل البلاد اللي انت فيها. والله الا قليل الناس بحالك. وشوفي، من تواضع لله رفعه، وحنا الحمد لله ما عندنا علاش نتكبروا، دراوش على قد الحال، كنخدموا بحالنا بحال عباد الله. ان شاء الله. ولا مازال لا هنا. يحشمنا، مازال شي ايام هنايا. اذا مازال غنعاودو نتلاقاو. بطبيعة الحال، وهاد المرة هادي غنتلاقاو شي بلاصة اللي غتعجبك ان شاء الله. صافي. حتى هادي عجباني. نوض يلاه نمشي. شكون؟ اهلا. كبيره. اهلا فاطمه. بخير. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ اش لاباس اخبارك؟ عليك؟ الحمد لله. صافنا بركه. مع الصحه. واش على عندك؟ سلامة مروان. الله يسلمك. والله الا عرفتي غير ويجيك. سمعتو جا قلت نجي نبارك ونجي نقول لك على سلامته، راكي عارفه عزيز خير. وغالي. دخلي دخلي بعدا، دخلي من الباب، دخلي دخلي. مرحبا مرحبا. رحبك الجنه. ايوا واش هاد المجيه؟ وراكي عارفه ماما مازال معطلة، راكي عارفه مع الخدمة في ال ménage وداك الشيء، وعندها بزاف هاد السيمانه. مسكينة. وقالت لي سيري ديري الصواب، وان شاء الله تنسالي وندوز عند خالتك. ايوا مرحبا بها وقت ما كي جات. داير مروان؟ لاباس بخير. عليه؟ لاباس. كي جا؟ بخير؟ بخير الحمد لله، يحمد الله ويشكر. باقي هو اللي تبدل. وكل عام راه كيتبدل شويه. مزيان ولدي راه زين اختي من الاول، ما ولدي خايب. لا لا، اصلا كتواتيه مو كيواتيه برا. تبارك الله الجو ايوا واش غدير؟ والماكله. مزيان بنيتي. هو ما مزيان. كاينش؟ لا ما كاينش، راه خارج بنيتي. صاحبو جاي اليوم. حتى هو برا؟ حتى هو في برا في المانيا معاه. تبارك مسكين ما عنده الله. عائله، ما عنده والدين، وقال لي امي غادي يجي ينزل يبرك معايا، هو اللي وقف معاه تما، هو اللي كان كلشي كيديروا ليه. مزيانه خالتي، حتى انا نيت نعاونك من حدي غنجلس معاك هاد الايام. والله يعطيك الرضا بنيتي، غديري فيا خير. خالتي. الله يسهل عليك. مالكي برانيه، خالك سابق ومروان عزيز وكاع اللي يجي من جهة حتى هو يخليك. عزيز. راه تما انا بنت اختي حتى هي راه جاية. ولاش عيطتي؟ لا ما عيطت ليها بنيتي، ما كذبوا على سيدي ربي، هي اصلا جاية عندها واحد الامتحان باغا دوزو هنا، قالت لي غنطرقك، هي ما عارفه كاع واش جاي مروان ولا ما جاي. لا جاي ما بنيتي. فخبارهاش مرحبا. جا. لا ما فخبارهاش، ما فخبارهاش بنيتي. وصافي شي لا جات بلا ما تشديها، راه انا كاين نقوم بالواجب. بحال. وهي كي قلت لك هادشي امتحانات وداك الشيء غتكونش مساليه، انا راه جالسة في الدار. والله يصايب. بلا ما تقولي ليها تبقاي زعما تعاونك في الشقة، راه انا كاينه من هاد الليل قبل هاد الليل. والله يرضي عليكم بنيتي، ديما مفكرين، ديما الله يسهل عليكم. ويلا خالتي وانتم مشيتي كتغبروا برانية. عليا يا اختي، تي خصوصا انت بعدا كاع مازال راه امك راه مرة مرة الله كدوز خالتي، مرة في الشهر. مدردفه مع الوقت، كل مرة نقلب هنا على خدمة هذه نخدم فيها 10 ايام ويصيفطوني هنا، نقلب ونقلب ونقلب، راكي عارفه المشاغل. جيت نحسب لك دركا راه كيبان لي انا من داك العام. اويلي خالتي، على من داك العام؟ من داك العام لما خاني عقلي ايه، من داك العام فاش جا مروان بالحق ايه. والله حتى درنا ديك كنسول عليك. الصداقة حضرتي فيها، من تما ما بقيتي بنتي. مع الوقت كنسول عليك ماما، سولها وتقول لك. ايوا ماشي مشكلة بنيتي، راه مروان فتنة. غيتعطل. راه يجي من المطار، حنا دايرين غدا نتسناو لا فيه. كاين الغدا، بغيت زعما نقول لك نوجد لا لا لهم شي حاجة الا درت كلشي، بغيتي. فقت بكري كلشي درتو، راه قال لي غنجيو للمطار بغا يجلسو. اجي وريني اشنو كاين وخلينا نكمل الشغالات وانتي جلسي اختي واخا معززه بنيتي، مكرمه. نوضي بعدا حيدي حوايجك. واخا. نوضي تعالي، الله يا ربي. مالك خالد؟ دايرين سكسو اسيدي، دايرين كسكسو على حسابك. دخلنا عليك بالله. والله العظيم انا عارف عزيز عليك وتوحشتي، فاش كنا لهيك كنتي كتقول لي والله الا توحشت كسكسو ديال المغرب. عرفتي بيني وبينك وما جيتش معاك للدار، كنت باغي نمشي لواحد المحل عارفو كيدير كسكسو، نشوفو على الله واش باقي. واسمعني السي خالد نقول لك، ان شاء الله واخا تمشي ما عرفت فين، كسكسو ديال الوالدة spécial. وصراحة. انت دابا ريحتو شوف كيفاش عاطي. ويه خالتي حسنه مسكينه، صراحة الله من شحال هادي يدها كتخرج السمن. اي والله الا من عرفاتك غادي تجي. قالت لي زعما مسكين جيبو يريح معانا، علاش غادي يمشي يخسر فلوس في الكرا وهداك الشيء، من الاحسن يجلس معانا هنا الايامات اللي بغات يمشي على خاطر. لا لا والله مروان راك عارف كاينه دار اختي راها مسدودة هذيك، نمشي نريح فيها راك عارف، بلا ما نديرونجيك بلا ما والو. عندك فين تمشي، انا اصلا صحاب كنخرجوا مع بعضياتنا وكندخلوا مع بعضياتنا، لاش كل مرة الو فينك جي عندي يلاه نمشيو. هنا حوايج كاينين، كاين البيت، كاين الماريو ديالك، كنحط حوايجي غتحط معايا. قال لي الدار عامرة مروان راك عارف. هو دابا انا لا كنت غنعتبرك شي واحد براني هي غنقول لك نوض سير، انا نعتبرك خويا صاحبي. وانت راه خويا وصاحبي وكل شيء. هو نعاد الشيطان، انا ما ننساش الخير اصاحبي اللي دوزتي معايا، والله يهديك الخير، انا ما كتعاود الصلاة على النبي. كتبقى تدور الدور وتقول لي ما ننساش الخير صافي. وهي سيدي انا ما كنساش، الا درتي معايا واحد الحاجة انا باقي عاقل على هذا الشيء، اصلا ملي دخلت قلت للوالده. ايوا مسكين الله يخليها لك والله يسمح لينا منها غنقجروا عليها. جاك الجوع؟ صراحة بيني وبينك شي عندي الجوع. اصبر دويت مع الوالدة وبقات لها واحد جوج تفويرات وغتحط لي جوج تفويرات. ماشي طلع داك الشيء زوين على حقه وطريقه ومشات تزرب عليه. عرفتي اش غدير؟ اش كاين؟ جا لينا غير التلفازه نتفرجوا في شي حاجة نقرقبوا الناس شوية. انا نوض خاصني نشري لهم التلفازه، التلفازه راه خسروها صاحبي، خلاها الله وصافي ملي جينا وما كايناش جبد جبد جبد. ايوا جبد اش كتسنى؟ وراه ضروري الوالدة هي اللي عندي، الا ما جيتش خسرت على امي على ما نخسر. خالد كيبان لي غنوض نجيب لك شوية املو وشوية هذه قبل ما طاب والله الا فيا الجوع. واخا يلاه تسنى. هو اللي جبتيه هو هذا. شكون؟ اهلا وسهلا. دايرة لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ اخبارك؟ الحمد لله. اش كتعاود خالتي؟ لاباس بنيتي، لاباس عليك؟ شي لاباس؟ اللي سخفت هاد الدروج وتيقتلو واش خفت. ايوا واش غنديرو بنيتي، انا اللي ما كنهبط مرة في 3 ايام ولا مرة في 4 ايام. انا جاية وكنقول واش نلقاك ولا ما نلقاكش. وعندي فين غنمشي بنيتي، انا ملي يجي مروان تلقيني خارجه. مروان جا. ايوا على سلامته، والله ما صحاب لي راه جا، ما كون عيطت لك قلت لي على سلامتك. جا بنيتي، جا بنيتي وجا مع واحد صاحبو، راني ما كنخرج ما كندرج ما حتى شي حاجة. وقيلا خالتي غنتقل عليكم. علاش بنيتي مالك؟ كنت اولا نجلس معاك واحد 3 ايام ولا 4 ايام، عندي واحد formation خصني ندوزها هنا، الساعة بانت لي الدار عامرة ماشي ديال نجلس نتقل عليكم. استغفر الله العظيم. ورا دار خالتك هادي، ورا كاينه حتى فاطمة الزهراء بنت خالتك حتى هي كاينه هنا. كنا والله واش هاد العائلة تجمعات فجاة؟ الحمد لله. الشيء راه مروان ولدي اللي كيجمعكم، عام اللي كيجي مروان كلشي تبارك الله. خالتي بينا ما جاتش، ما جات كاع ولا عجبت هي ما جاتش. لا مسكينه حتى هي تماره وشاده الدروج وشاده مسكينه الله يحسن العوان، كاع ما نلومها كاع. حتى هي شحال باش ديما كنقول نمشي نشوفها نمشي نشوفها نمشي نشوفها والله ما تنسالي. واش غديري بنيتي حتى انتيا راكي وحدانية بوحدك، ما كاين ما يتقال وما كاين ما يدار. دخلي اللي كاين دخلي. ودابا ندخل اجي نقول لك هاد سميتو هاد الصاحب واش كنعرفوه ولا اول مرة غيجي واش عايش معاه برا؟ عايش معاه برا، راه هو اللي كان مشى عنده المرة الاولى ووقف معاه حتى دار الوريقات، وكان ما لقى باش لقى فين يسكن فين يكري، قال لك هو اللي دخلو تبقى عنده حتى توقف زعما على الجو اللي خلص. يا خالتي مادام كاين براني كاين، كون غير مشيت كريت لي شي appartement هاد 3 ايام. ويلي استغفر الله، ويلي قداش قلتيها وبغيتي اختي في القبر تكع عليا وتغضب عليا. لا بنيتي لا، هنا ان شاء الله غتبركي وسيري تبركي حتى شهر مالكي، واللي ما بغاش انا عائلتي ما عندي ما ندير. انا كي دايرة حدوديه شوية ما تنبغي نتقل على حد. شوفي زيدي بنيتي دخلي زيدي. ايوا دخلي عند بنت خالتك، سيري راه في الكوزينة، سيري بنيتي سيري. الا قالت لك نكري. المغرب زوين خالد والله، خصوصا فيه الحباب والصحاب وفيه الراحة النفسية، ماشي بحال الالمان اخويا، ال stress والخدمة كاين الفلوس كاين كلشي، ولكن الراحة اخويا خالد والله ما كاينه. والله ما كذبتش يا صاحبي، الراحة كاع ما بقينا نشوفوها العذاب. واش غدير؟ كتجينا ما كتسخاش اصاحبي، داك ال congé كيفوت طاير. ما حدنا جينا خصنا نتزوجوا اخويا، شوفوا شي بنات البلاد tranquille الله يعمرها دار. حتى الامتى اخويا نبقاو تما في الرادين انا وياك؟ الله ما بقيتيش هذه هي الفكرة اللي كنتي جاي بها، كنتي جاي نمشي وحكا مراكش. هذا غير كيجيك هذاك عارف، كتجيك هذاك الشوق ديال انك تجي وباغي تزهى وباغي تنشط، ولكن اخويا بيني وبينك ما حطيت رجلي هنايا شفت في الوالدة قلت صافي حتى الامتى مروان، خاصك تشوف بنت الناس وتوكل على الله. واش قصد الحلال؟ الزوره ما كيساليش والله ما كيسالي، واخا تبقى 20 عام اخرى. والله ما كذبتش يا اخويا مروان، البنات راه كلهم بحال بحال. حنا بيني وبينك حنا دوازنا مع الكوار الله يجعل البركة. ايوا راه هادشي اللي بالي يا اخويا، لا تعرفت على شي وحده. وبانت لك نيت كتستاهل، ما بقاتش عندها الفلوس لا ما عندهاش. وشوف اسيدي شي دريوش، حنا الفلوس موجودة. ويا اخو مروان، تيش بغينا بوحده عندها الفلوس اصاحبي، ما حنا نتسناوها تصرف علينا. وهذا الشيء حيت كاين واحد النوع تيقول لك اسيدي حق لا انا برزقي خصني شي وحده انا في ال niveau ديالي. وانت ما عندوش رزق، عنده الشاب مامي وكيقول لك انا باغي وحده هوت كاع. العظيم الضحك اللي فك هو اللي فك. والله العظيم راسك عيط لي موسى قال لي امتى غترجعوا؟ دخلنا عليك والله. قلت يلاه جينا غنرجعوا. واش غدير اخويا ديك الصحبة والله الا زوينة. ايوا الحمد لله لاقانا الله بعدا ما احسن منا. خالد اخويا شوف انا ان شاء الله راه une fois غتبان لي شي وحده غنقصد اخويا نتوكل على الله، غنمشي من هنا يا اما مكاتب معايا يا اما داير شي حاجة ديال الحلال. واسمعني مادام انت توكل على الله، حتى انا ما نهربش، ما قال لي ما نخرجش من الجماعة، حتى انا بحالي بحالك اخويا مروان، نتمناو خير. حنا شوف نيتنا زوينة وربي ما غاديش يخيبنا الحمد لله. يلا نمشي نشربوا شي قهوة. وانت قهرتينا بالقهوة، حتى ما ناكلوا ما نشربوا معاك، انت تعرفها القهوة. القهوة القهوة راه فيها سناك، زيد زيد اسيدي تاكل وتشرب. يا صاحبي خاصك الماكلة خالد. الو ماما، الحمد لله بخير. وانتي قولي لي مصيفطاني على واحد لقيت جوج جايين من برا، ها ولد اختك وشي صاحبو، وبيني وبينك ما عجبني صاحبو، ما عنده لا مو لا اختو لا تريكه لا حتى شي حاجة، وتا هو برا وصافي. اللي كان اللي عرفتي ديري اللي تشد ليا، انا غنشوف مع هذا ونشوف مع هذا، واللي طاح هو الاول صافي. وتربيتي يدك امي، واش انا غيغلبوني؟ راكي عارفاني بمن محزمه التيايه صافي. انا غندير اللي في جهدي الكمال على الله. لا لا كيبانو ساهلين صافي، كوني هانيه، حالفه ما نخرج من هاد الدار تندير شي حد. يلا حبيبتي تهلاي براسك ودوزي يا ماما دوزي، والله راه توحشتك. تهضري مع خالتي سلمي عليها. سلمات عليك منال، يلا بسلامه. كديره كديره بخير يا اختي؟ تعرفي عند ما تجي؟ انا يا اختي اللي ساكنة غا بوحدي ويتيمه كاع ما تجيو عندي. لا سكتي والله، كل ما كانت خالتي اللي عيطات ليا جي شوفي ولد خالتك وجلسي معايا هاد الايام بما راكي عارفه يمشي مروان، والله ما نجي راكي عارفه نيت انا المشاغل. انا ما يسحبليش مروان جاي صاحبتي، كون يسحب لي جاي هو وصاحبه والله ما نجي. انا جايبه غنجلس واحد 3 ايام عرفتي. ويلي لا حشومه صاحبتي اللي عيطات لك خالتي قالت لك اجي، لا ما قالتش ليا حشومه. الواحد هو اللي داير قيمة لراسو. انا اختي راه عيطات ليا وطلبات ماما باش تخليني نجي، واخا بيني وبينك كاع ما تعزل لي كاع هاد الجلسة اختي راه تماره. انا راه عندي واحد ال formation صيفطوني الخدمة ندوزها فيها 3 ايام، وقلت نجلس هنايا راه كيسحب لي كاع خالتي وعاد تصدمت. اختي بالبراني ها مروان ها صاحبو، وما حيلتك توجد الفطور بفطور والغدا بغدا الكاسكروط. اختي تقهرت، هذا دوزت على نهار واحد وعييت اختي. ياك والله الا ندمت تاجيت، راه قلت لها نمشي نكري شي appartement 3 ايام وما خلاتنيش خالتي، قالت لي ويلي دار خالتك كاينه وانت تمشي تكري. اختي بيني وبينك كون كريتي غتجلسي على راحتك وتبغي تفكري فهمتي شنو ديري وشنو تلبسي وشنو. انا اختي راه ما تقديش وانت عارفه جوج رجال. دابا خالتي ما غتقلق. ما غتقلقش كاع خالتي، وزيدون كون بغات تكون عيطات لك، مادام ما عيطاتش لك وعيطات ليا مسكينه هي راه عارفاني انا خدامه كاع ما تعيط ليا باش نجي. في هناتك اختي ديها في خدمتك، اش باغا وجه تماره؟ خلينا اختي انا اللي وجه الفقر والعدالة بحال عزيزه على خالتي وانت حادقه داكشي علاش عيطت لك. وياه خلاها عارفه اش كاين. ونوض اختي نضرب غيره ونمشي نسلم على مروان، راه كاع ما دخلت شوية تعطلي عارفه انت ساكنة بوحدك هضره الناس. ويلي راه شنو راه قلت لك غندوز انا formation هنا 3 ايام عاد غنرجع. 3 ايام؟ واش قلت لك راه ال formation عندي في كازا، ونوض نمشي نسلم على مروان. بغيت لك هالك يا سلم على مروان، بقيتي لي عاد تجي تجلسي ليا فوق راسي. مروان وليده هادي خارجه وليدي. ويا الله يرضي عليك، غادا غنوصيك الله يسهل عليك الا ما خلص لي معاك التليفون الويفي وخلص لي معاك هذا الضوء. صافي وما حتاجيش شي تجبد معاك واحد الموضوع. مالك وليدي؟ وانت راك عارفه الوالدة انا جيت هنا وقررت واحد القرار وراه غيعجبك الحال. شنو هو؟ ولا كتاب اللهم راه غادي نتزوج. مرحبا. نشوف شي بنت الناس الوالدة ونتوكل على الله. وانا معاك وليدي، وزيدون هاد بنت الناس شكون هي اللي غادي تشوفوا؟ حنا راه ملي كنتي صغير وكانت خالتك المرحومة زبيده الله يرحمها وموت منال، كنا كنقولوا راه منال مروان، مروان منال. وهادشي الوالدة في عصركم نتوما، ولكن انا المهم راه ما نقدرش نتزوج بوحده ما كنبغيها ما كنحسب والو من جهتها. يعني انت راك عارفه انا عشت ومشيت لبلدان الناس وشفت الناس كيفاش كيتزوجوا، وثاني غنشوف التقاليد ديال المغاربة. انسان خصني نتعرف عليها ونبغيها من قلبي باش غدا من بعد غدا امي ماشي وقع شي مشكل نبغي نتزوج عليها، واش فهمتيني ولا لا؟ يعني هاد الفكرة عندك امي ماشي ديال زمان، خليها معنا الزمان. اصلا كيقول لك بعد من دمك لا يطلق. واش غادي نقول لك اوليدي، انا ما نبقاش في طريقك. وزيدون انا قلت من حدايا كاينه اللي جات عندنا، انا تجاوبهم الله. هيا شوف فاطمة الزهراء بنت خالتك ما عيطت لها ما والو، عاد جات لقاتك. منال حتى هي جات لقاتك. وعلاش ما جاوش شحال هادي امي؟ وحياني خليها على الله وصافي. حتى راه بنادم كيبغي داكشي ديال برا باش تعطيهم وباش دير ليهم. لا اله الا الله. اي والله يا ديما امي، انت غير هي انا امي باغا نتزوج بوحده غنعرفها انا وغنتعرف عليها وما تكونش كاع من العائلة. ربما يوقع شي مشكل، ربما ما نتفاهموش، كنلقى داكشي مسيباري، ماشي داكشي مع العائلة وانت درتي ليا وخالتي وفعلت ليا وكل نهار تجي للدار نفس المشكل. قرارك يحترم. هو صافي، ما غنقول لك والو وليدي. انا بغيت غير خاطرك انت ما يخسرش. وتا انا وليدي خاطرك ما يخسرش، راه انت اللي غادي تتزوج وانت اللي غادي ديها معاك الهمه، انا راه غنبقى بوحدي هنايا. شوف وليدي، انا اللي جبتيها اختار بنت الناس اللي تكبر بك واللي تهز بك وتهز لك بكرامتك وبوليداتك. وليده صافي، انا غادي نخرج غنخلص لك هاد l'abonnement اللي بغيتي، ومن ناحية الزواج اخلينا غادي نتكلف. راحتك وليدي، سير الله يرضي عليك. راه الوريقات حدا التليفون. صافي. يلا سير وليدي ما تعطلش. oui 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 وحوايج هما تعطلتوا. اخاتي طوينا الحوايج طلعنا. ماشي مشكل ماشي مشكل، تعال. انا جالسين حط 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 كنطيو في هاد الحوايج سالينا الشباكي بجوج. ماشي مشكل. حط حط يا ويلي، حط عييتي. ويلي خالتي على نعيا وحنايا كرهنا نخدموك نبقاو عنشقاو لك. اش غنقول لكم؟ مالك خالتي؟ شتك فرحان؟ واحد الفرحة فيا، واحد الفرحة فيا. مروان ولدي مالو؟ باغي يتزوج. حسن والله غيتزوج. انا راه خرج راني واحد الفرحة فيا. من غيتزوج؟ قال لك ما عرفتش. ها هو نوى يتزوج. هو نوى يتزوج. المهم الدريات خليوه مفاجاة، حتى هو كما قال لي مفاجاة خليوه مفاجاة. شوفوا اراك ليا غنسوسو الدار ونقادوها. خالتي ويلي من دابا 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 نبداو. معناها تبعيني اختي نخملوا الدار من دابا، نبداو بالصالون وكلشي. ونصايب واحد الحليوه، نصايب واحد الحليوه داكشي. المهم على داكشي على قدنا راك تعرفوا. ما شاء الله خدم الزهرة حاد كتعرف دير هادشي. شوفي خالتي انا عصفت هذه لدارهم، ما كنحملش نشقى في الروينه في عباد الله. عاد عندها داك الامتحان ولا formation ولا ما بغاش تسالي، ما بغاش تسالي لك ال formation. مزيان تجلسي تعاوني باش ما كان ولا حتى انا غدا نعاونكم على شوية. هذا ويلي خالتي انا راه ما قادني فرحانة، ما كرهتش دابا دابا نهز الدار نقلبها سبعة على علاها. هادشي كاع معزة مروان، هادشي معزة فرحانة لي حيت قرر يتزوج يا اختي. واخيرا الله يرضي عليك بنيتي، اخيرا يا ربي ربي وديرها مزيان والعقوبة لك انت فاطمة الزهراء كلشي كتبغيه الا بغى الله. العقوبة لك انت العام الجاي فرحوا بك بحال هاد الوقيته ان شاء الله يا ربي. غير فاتك حال الراس فرحوا بمروانات العام والعام الجاي فرحوا بك. وعرفتي تفرحي بيا وبيا واحد، وانا بغيت نفرح بكم بثلاثة ونبقى نشطح ونغني. انا اش عندي من غير بنات اختي وولدي. الله يسهل عليك، ربي يخليك لينا خالتي. الله يسهل عليكم بنيتي. كلامك هو الكبير. ندخل انا يلاه نرد لك الحوايج اللي معايا. سيري موينتي سيري، ونبدا في التخمال. سيري كبيتي، وانت معاك الشباكي بجوج رديهم بجوج. سيري سيري يا حبيبتي، كلي يتعلق من قفاه. سيري وي سيري فاطمة الزهراء ما تبدلش. وحده كتقرص درويشه وقلبها ابيض. قلبها ابيض هي، ولكن يا خالتي راه لسانها سليط. راه اساسا ما ديش. يا خالتي باقا ما عرفتيش التقريقه مروان شكون. باقا ما عرفتش بنيتي. انا قال لي ماما راني شوفي راني نويت نتزوج هذا العام، وقلت ليه هو عليها. وعلى ما ينساش الحب القديم. ما عرفتش الصراحة هادشي اللي غنقول لك واش غادي يعجبك ولا لا، وكنتمنى انك تفهميني. صراحة منال انا وياك بغيت نديك عند الوالدة نشوفك وتريحي معاها ونهضروا على اي حاجة. انا راه ما بغيتش نبقى انا وياك بحال هكا، وانت راك عارفه ان شاء الله الا تفاهمنا وداك الشيء راه غنعيشوا بخير وعلى خير وفي الحلال. هادشي اللي رباوني عليه والدي صراحة. وحتى في الالمان كاع ما كنتعرفش على بنات بزاف، حتى لا تعرفت على شي بنت كنشوف لا كانت ناوية المعقول مرحبا، كانت باغي غير تفلى انا ما مساليش، خدمتي ما كتسمحش لي انني نبقى نضيع الوقت. دابا هاد الهضرة اللي قلتي كتعني جوج الحوايج، ممكن غنصنفها في الصنف الخايب واللي ما عجبنيش طريقه كيفاش قلتيها، ممكن غنصنفها للصنف الثاني اللي غيكون مزيان. الصنف الاول الطريقة باش قلتيها زعما حتى تقول لك امك وترضى عليا وزعما انا ما عاجبكش خاصها تقتنع امك، والمرة الثانية بحال زعما قلتي لي نتعرف ما عرفتيش دوي، انا ما عجبتنيش الطريقة باش دويتي. هي الطريقة كيف ما بغات تكون، غير المبتغى ديالها هي كتقول المبتغى ديالها واحد، انني بغيت نديك تشوفك الوالدة وترضي علينا. الوالدة راه ما عندهاش مشكل، هذاك الشيء اللي كنقرر انا هو اللي كتمشي معايا فيه. اذا نقول لي انت عاجباني وباغيك وخاصنا نمشيو عند الوالدة باش ناخذوا واحد الخطوة ونزيدوا لقدام، ماشي نمشيو حتى تشوف الوالدة اذا لما بغاتش الوالدة غتخليني. حاشا ولا واش نخليك، انا من نهار شفتك عجبتيني. يعني اي قرار خديته انا اللي كنتحمل مسؤوليته، وانا غير ما عرفتش كيفاش نوصل لك ال message وصافي. بحكم زعما منال انا الصراحة كتعجبيني بزاف اعجاب فقط. كتعجبيني وكنبغيك وكنحماق عليك. ايوا قولها. ولكن حشمان. بغيت نتزوج بك بنت الناس. انا صافي هادشي اللي في قلبي بغيت نخرجو باش انت تكوني مرتاحة. شوف الا تزوجتي بيا راه خاصك ديني، انا راه ما عنديش ديك القضية ديال نبقى هنايا وتجي تشوف ليا في الكاوريات تبارك الله غزين نبان انا قدامهم كاع ما باينة كاع. غنبداو بالغيره من دابا. اخويا انا نغير على حاجتي، انا مغياره. وسمعينا تنتيا صلي على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. انا لالا ان شاء الله ملي غنتزوج بك قسما بالله ما غتجي شي وحده من وراك. راه الانسان ضروري غادي يشوف، ولكن راه عويناتنا ضروري غيمشيو. ما غيشوفش هما الصراحة ما غيشوفش اللي عندو الزين كامل غيشوف شي حاجة من. ايوا هكاك. وزيد يلاه نمشيو زيد. واحد السلام عليكم سي خالد، بخير لاباس عليك؟ الله يحفظك اختي، كي داير؟ مرحبا بك. الله يكبر بيك. الله ولفتي يحفظك. عندنا شوية؟ الحمد لله، الله يحفظك اختي. الحمد لله. صراحة باص ليكم في الغربة والله، لا انت لا مروان. هي واش غديري، لا اله الا الله، الغربة ما ساهلاش، ولكن حتى لا بقينا هنايا راه عاوتاني بقى مكرفس ما غدير والو. بصح الله يحسن العوان، طرفت الخبز في الملاحك خاصك تمشي معاه. هي ولا اله الا الله اختي، الله محمد يحفظك رسول ليا. الله. بغيت نسولك كي دايرة العيشة في اوروبا؟ بخير الحمد لله. علاش عندك شي فكرة باغا تمشي ولا شي؟ لا فضول زعما الناس اللي كيعيشوا في اوروبا كيفاش كيدوزوا وقتهم، كيفاش يعني كتحمروا الوقت، كيفاش اللي كنعرف زعما اغلبية غير الخدمة والدار ياك. الغربة راه ما ساهلاش، الضريبة ديالها صعيبة شوية، ولكن الحمد لله. معليش معليش الصبر. صراحة لا انت انا مروان باز ليكم، حيت الجو ديال العائلة ما كيتعوضش واخا ما عرفت شنو يكون. ايه ولا لا الله، كلها فين كتب ليها ربي رزقه، حنا كتب لينا العذاب ونتكرفصوا ونتغربوا شوية. وي قولي يا خالد، انت ما مزوج؟ لا ما مزوجش. ما عندكش شي وحده في حياتك؟ علاش هاد السؤال؟ فضول، حيت صراحة انت دريويش والله يعمرها دار والف وحده تمناك، وسعداتي هادي اللي غتاخدك، جامع كلشي زين، طولة، تريده، خدمة، عايش على برا، ما فيك حتى شي غلط. اختصري ليا وجيني من الاخر وقول لي شنو باغا تقول لي. لا ما بغيت نقول والو، بالعكس غير بغيت نتعرف عليك اكثر واكثر، الا ما كانش هادشي غيخلق لك شي مشكل. شوف غنقول لك واحد الحاجة، انا داخل لهاد الدار مسلم ما فياش الغدر، ولا كنت باغي شي حاجة انا غنجي نقولها لك. من الاحسن هاد الخطيبيطه وهاد الطريقة ديال الهضرة معايا وهاد التعمق. بالعكس وقال فهمتيني غلط، انا راه هكا لا معاك لا مع مروان مع اي واحد، وانت ضيف مروان وحنا كنقلبوا غير على راحتك. هادشي علاش قلت نسولك شنو كتبغي شنو ما كتبغيش، ولا بغيتي نوجد لك شي حاجة انايا موجودة. راحتي هو تعطيني شوية الثقة صافي، نخلي لك الراحة. تيقار واخا. لا لا ديك يبان ليا صعيب، محال يطيح لك في الشبكة فاطمة الزهراء. مروان ça va بخير؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ والله الا بخير. بارك الله فيك اختي. سمعتك صافي قررتي الزواج. وراك عارفه الانسان اللي كيكبر الله يجعل البركة، حتى الانسان يبقى وحيد ويبقى ديال راسو. حتى انا ما كرهتش نسمع كلمة حبيبه، كلمة توحشك، ونكون حتى انا مزوج على سنة الله ورسوله. بصح الوحدانية صعيبة، حتى انا والله الا عييت من الوحدانية، كنصغي بوحدي في هذيك الدار. يا واش غدير، سبحان الله العظيم انا وياك بحال بحال، انت وحدانية وانا وحداني، وان شاء الله ربي كل واحد غادي يقسم ليه شي حاجة ديال الخير. داكشي اللي كاين الحمد لله. واخيرا ملي قررتي الزواج، حنا واخا بعداتنا الوقت على بعضياتنا ولكن ماشي مشكل، كلشي غادي. الظروف ديال الغربة هي هادي، ضروري الانسان كيطمح وكيتقاتل وكيطيح ونوض باش يحسن من مستوى المعيشة ديالو. حتى انايا الوالدة فاش ماتت بقيت مبرزطه وبقيت باغا نحقق احلامي ونعول على راسي، وتشغلت عليك بزاف. صراحة ما دوزناش قليل انا وياك، الحب ديال الصغر راه ما عمرو يتعوض، ومزيان ملي قررتي اننا نتزوجوا في هذا الوقت. الصراحة صدمتيني. شنو الحب كدوي عليه؟ الحب ديال الصغر؟ هذاك الشيء راك عارفه اختي منال، داك الشيء كان في ال passé وكنا باقيين صغار، حنا ما عارفين والو، غير الوالدين الله يهديهم كيقولوا منال مروان ومروان المنال. ولكن الانسان ملي كيكبر راه كيتحلوا ليه عينيه، كيبغي هو الحاجة اللي بغا هو هي اللي غادي يدير. وانت راك عارفه انا اصلا العائلة ما كنفكرش انني نتزوج منها، وتعرفت على واحدة اخرى الله يعمرها دار في شكل فاهماني فاهمه ودريوشه وكدير الزيف، داك الشيء كامل اللي انا كنطمح ليه وباغي لقيته في هاد الانسانة. ايوا الحمد لله انا فهمت غلط. جاب لي الله بحال ما نسيتيش الحب القديم وغادي ترجع تحيي، ولكن حتى دابا باقي الحال ما كاين حتى شي مشكل. الله يسهل عليك مع مراتك، حتى انا دابا يجيب لي الله ولد الناس. عادي، الزواج قسمه ونصيب. كيف ما انا ربي جاب لي بنت الناس، ها انت غيجيب لك الله ولد الناس وما احسن مني كاع. داكشي اللي كاين exactement. المهم هو تكون انت فرحان ومرتاح. سمحي لي فيها خير. كتابيش لي مروان دابا يكتب لي شي واحد اخر. اكسيون. اخاتي هذاك الدروج. سمعي سمعي صوت منين هذا؟ ياك ومروان. صوت معاه مروان. ولي خرجنا ما كملناش حتى ساعة استفرد بتبي باكا كتهضر هي وياه والعلم الله اش كتقولي والعلم الله شنو كانوا كيديروا. الشيء اللي كتقول لي يلاه معايا شي بنت اختي وخليها. شوفي زعما راه ما كانش ولدي كان خارج، هي جابو هنا وقال لي راني غادا والله اعلم. نتعطل. بقى يا خالتي ساكته عليها. غدا طيح ولدك في الشبكة بالعاني حيت سمعاتو غادي يتزوج، قالت راه ندير لي شي مشكل. واخا هادشي ما كيعجبش. ما انا البنت اختي ما ديرش بحال هكا، ماشي في عيلها. باش شنو هادشي اللي كتقولي، شنو هو هادشي اللي كتسمعي؟ والله كون راه كيتناقشوا راه بانت لهم على الكوزينة ماشي تما ما جلسوش في الصالون ولا جلسوا في البيت الاخر. ها دبر راسهم. كيفاش دبروا راسهم اخالتي؟ دابا قلة الادب وقلة الحياة، حتى راك على الاقل شي ما كايناش، وزادوا اش جلس هي وياه وحتى واحد ما كاين. حشومه. وراه الصراحة راه خاصني ندور في ولدي، ولدي اللي ما خصوش يدخل وانا ما كايناش. ال formation ما بغاش تسالي، راه بانت لي دايرة سبه جالسة. اختي شوفي صيفط السيدة راه ما عندها لا ام تربي لا با يقول لها لا ما ديريش. انا بعدا الحمد لله واخا من femme de ménage راه واقفة على شغلهم ربيني احسن تربيه. الله يرحمهم مساك، الله يرحمهم. سكتي ما خلي ما قادين نجبدوا الموتى، ذكروا امواتكم بالخير. ويه ولكن فين هو هذا الخير؟ سمعي بنت واش دايرة مستفرده بالدري وجالسه هي وياه. اش كاين؟ ما نخافوش. والاخر ما عرفت فين هو، خرج خالي. انت مخليها معاهم بجوج. خالتي خليتهم خارجين. فين هما يا فين؟ علاش ولدك راجع بوحدو للدار؟ يلا فين هو الاخر؟ هادشي ما عاجبنيش اخالتي. شطنتيني في راسي. نقول لك علي كاين غدا وغدا دير شي كاشات وحال فولك. يا ويلي استغفر الله. هادشي يلاه مروان بان ليها عذاب اخالتي. العائلة دخلي دخلي زيدي دخلي. استغفر دابا شنو نمشي نشوهها؟ لا دخلي ديري بصمة في راسك والو، سيري دخلي بشوية وديري بصمة في راسك والو، سيري حنحني. راه مروان ما يبغيش بحال هكاك باش راه داخله. يا خوتي دخلت لي هاد الوسواس في راسي، هو اللي غنولي نخرجهم معايا انا ما حد ولدي كاين هنا. مالك اخويا خالد بصباح وانت كدور في عينيك؟ مروان انت عزيز عليا ياك، ما شايف منك الخير. واش انت كذلك قسما بالله. باش غنسولك وما تكذبش عليا الله يسهل عليك. مرحبا، الله يسمعنا اخبار الخير. واش عمر كان بينك وبين منال شي حاجة؟ كيفاش؟ واش عمر كان بينك وبين منال شي حاجة؟ صافي فهمتك خالد اش بغات توصل ليا. خالد انا ومنال ما كانش بيناتنا حتى شي حاجة، غير الوالدين الله يهديهم كانوا كيقولوا مروان لمنال ومنال لمروان، وانا اخويا راه عمري عرفتها ولا عمري تقربت منها ولا عمري حتى هضرت معها ولا وعدتها بشي حاجة ديال الزواج. وهادشي اللي كنشوف انايا، غا سمعت شي هضره مروان، داكشي علاش بغيت نسولك. عارفك ما غاتكذبش عليا، انت عارفني مروان انا ناوي الحلال مع منال. خويا الله يسر لك الامور، قسما بالله خويا انا عمري نويت معاه شي حاجة. اباش انت تنعس على جنب الراحة، حنا راه رجال اخويا خالد. عارفه مروان هادشي علاش جيت دويت معاك، وعارفك كانت شي حاجة ما غتخبيهاش عليا وغتجيني face وتقول لي شنو كاين. وراه ما كاين والو، الله يسهل عليك حتى وديك السيدة. الوالدين الله يهديهم اخويا خالد ما فهمش عندهم هاد العقلية ديال فلان الفلانه، هو باقي كاع ما خدنوه كيقول لك فلان الفلانه. يلا هذا هو المشكل اخويا، لا اله الا الله محمد رسول الله. بعدا ملي لقيتك بعدا واحد اللي بعقله وفهمتيني، هذيك هي الدنيا وما فيها اخويا مروان. اخويا نكذب عليك نقول لك بلي انا كنت معاها وانا واعدتها وانا هادي. مروان شحال من واحد كيكذب، شحال من واحد كيكذب باش يبين الصورة ديال ديك الدريه الزوينة ويقول لك انت يا دبر راسك شرق ولا غرب، حقا ما نوقفش ليها في رزقها. خويا انا الحمد لله عارفني عندي انا نيشان، وكانت شي حاجة غنقولها لك، بالعكس انا نقول خالد سير بدل ساعة اخرى، ولكن اخويا هذاك الشيء راه البير وغطا راه هو هذا. هادشي اللي كيعجبني فيك، هو عندك غير نيشان. واش انت لا بغيتيها توكل على الله وما تصنت حتى شي واحد. الناس راه غيقولوا. بصح اخويا. كنت عاجبك الدريه وباغاك وباغا توكل على الله، خليت لك الراحة با خالد. وضرب كمل ضروري. وتا وديك لينا خضر. سولناه شو واش دار لينا، ان شاء الله نعلبوه. مسحات هاد المراية وخلاتها هكا مضبه. السلام عليكم. وعليكم السلام. منال كي دايرة اختي؟ الله يحفظك ليا خويا، شي اخبارك؟ مزيان. والله الا بخير. محتاج شي حاجة نسخن لك اتاي؟ لا غير ليا. الله يحفظك بغيت ليا. غنسولك. هي مرحبا. فاش خدامه؟ خدامه في واحد الشركة وجيت déjà باش ندوز واحد ال formation غدا ان شاء الله غتسالي وغنرجع بحالي. تبارك الله مزيان. انا الله يحفظك ليا، حيت انا ما ساكناش هنا، انا ساكنة في فاس. ياك؟ كي دايرة تمايا؟ حتى انت راه كتسمي مغربه. وصراحة مغاربة من نهار ماتت الوالدة والوالد وانا مغربه جالسة غير بوحدي في ديك الدويره. اي والله يسهل عليك. امين. والله فاش كنجي لكازا كنرتاح، surtout فاش كنجي لدار خالتي كنحس بداك الدفء العائلي وديك الجماعة وديك الضحك. ايوا بيني وبينك راه الناس راه ما كيكرهها حتى شي واحد، ولكن انت كيما نقولوا الخبز وفين لاحق سبحان الله. داكشي اللي كاين. حتى نتوما بحال هكاك في الغربة ما كتحسوا بديك الوناسه وديك العائلة حتى كتجيو المغرب. والله الا هكا كتبغيها امتى تجي. والله شوف الواحد فين ما بغى يكون كتبقى دويرته الاصل ديالو وبلادو هي كلشي. صح. نطلبك واحد الطلب وبغيتك ما ديرش مقلد الصواب. لا بالعكس ويلي الله يا ودي، راه قلت لك باين حسيت بك خاصك شي حاجة. لا. ياك ما جاك الجوع؟ راه فاتي راه واخا كطيب راه ديك الطياب تتحطو حتى كنموتو كاملين بالجوع. لا ماشي هكا الصراحة ديال الله، بغيت غير النمرة ديالك. بغيت غير النمرة ديالك، ما ديرش مقلد الصواب. واش غدير بنمرتي؟ وانا من نهار جيت وانا تنقول لهم هذاك الدري ولد الناس وظريف وثقيل، حتى انا قالوا لك مشكور معقول. لا ماشي هكا، ما تنواش غلط، اقسم بالله العلي العظيم ما نيتي زعما عوجه. بغيت غير زعما الا مشيت ليها نبقى نسول فيك ونهضروا مرة مرة مع بعضياتنا وصافي. شكرا اخويا، الله يسهل عليك. ما تسول فيا ما نسولتك. عاوتاني الا كنا في الدار هكا وانت صاحب ولد خالتي ومروان بحال خويا، راه عيب عيب تجي من موراه وتقول لي عطيني النمرة ونعطيها لك. علاش مقلد الصواب معنا؟ وفيها خير اخويا، ماشي مشكل. اسمحي لي. ماشي مشكل. لا كي داير كان زوين على مزيناتو، يهضر ثقيل ويهضر ظريف ويهضر ولد الناس، عتا زبالة وقال بغيت النمرة، راه كلكم بحال بحال. يا الله. مروان غنقاتلك انا صدتك. لا فاطمة الزهراء خليك الدنيا هانيه. ولا غير خليك فاطمة الزهراء الله يرضي عليك، انا عندي يدي باش نقاد هادشي. ماشي ما فيها باس الا عاونتك، راه انا بنت خالتي. هي جوج معزات جيبو ساكنة معانا يا ربي. فين غادي؟ فين غادي؟ غادي خارج. علاش؟ حتى مروان كنا خرجتيني معاك واحد شوية قانطه في الدار، ومن هنا نجلس ندردش انا وياك واحد شوية، نسولك شي اسئلة لا بغيتي. دابا الوقت انا تخنقت. هاد تقدر تخرج انت والوالدة وكاين يعني التمانات بنت خالتي، خرجوا مجموعين ensemble. انا البنت خالتي ما كنتفاهمش انا وياها بزاف، راك عارف هي تبارك الله niveau، انا niveau على قدي. لا هما معاك انت بعدا عندك واحد العقلية اللي open ديال برا، فهمتي؟ لا ماشي open، انا open اللي هي، ولكن ملي كنجي هنا كنخدم بال système ديال المغرب عادي. وثاني حاجة فاطمة الزهراء، انا عندي شي ناس غادي خارج معاهم دابا على حساب شي خدمة، يعني ما الله يعطيك الصحة، خرجني غير شوية وصافي. ملي جيت عندكم فاطمة الزهراء قبل ما نجي انا شكون كان كيخرجك؟ ما بدي ما كيخرجني حد. انا عندي زهر، انا راه عليك بالثقة. انت ظريفة والله عمرها دار. بنت خالتي ماشي شي حد براني عليا، وبالعكس الا خرجتيني انت احسن ليا. شنو خرجني براني؟ خليتها شي وقيته اخرى من غير اليوم ونخرج كامل. عافاك والله تقنطت مروان، عافاك الله يخليك. انا غير بي خرج الجرده. ها انت الجرده كاينه غير هنا لتحت. انا غنمشي نجيب عبايتي وخرجني دغيا. فاطمة الزهراء راه ما مساليش انا باش غنخرجك، راه داير مع شي ناس غادي عندهم. واش انا انت دريه صغيرة باش نبقى نخرجك؟ وما فيها باس مروان الا خرجتيني. فاطمة الزهراء غير حيدي ايدك. عافاك انا بنت خالتك وديري لي خاطري عافاك. وهنا والله ما مساليه بنت الناس، كون كنت مسالي ياك وراه حيت ما مساليش فاطمة الزهراء. حاولوا تفهموني واحد شوية. شكون هادو غيفهموك؟ خاصك تفهميني انت، تفهمني مانا الاخرى الوالدة تيجي علاش مانا الاخرى؟ حتى هي قالت لك خرجني. والو لا ما قالت لي والو، غير طلبات مني شي حوايج. بحال هاد الحوايج؟ زعما قالت لي بغات تسخرني نجيب لها شي لعيبات، قلت لها ما مساليش. هادشي اللي كاين فاطمة الزهراء، وخليني نمشي الله يعطيك الصحة. سمحي لي تقدر تمشي سلامه. فهمتش انا جاي لدارنا ولا شكون وحده تجار من هنا وحده كتقول لك انا وياك من الصغر كنبغيو بعضياتنا. هادشي داير لنا الوالدة كيبان لي رجع لالمانيا ونهني راسي. ايوا صافي خالتي. نويتي. جريو عليا نمشي بحالي. ومالك بنيتي زربانه، كون عا بقيتي تتحضري لولد خالتك ونشوفو تاني غتمي جاياني بعيدة نبقى نعيط عليك. خالتي ديك الخدمة اش ندير فيها ملي نجلس انا هنايا؟ راهما حاسبين ليا الايامات ديال ال formation، عطاوني السبت والحد اثنين خاصني نصبح ليهم. راه دابا غنمشي للحمام نوجد حويجاتي والصباح نصبح خدام. اييه وما تبقايش زعما توجدي مع خالتك وتشوفي العروسة وتشوفي ودوك عندي شوية مسطين يوليو جارين عليا. والعروسه دابا نشوفوها راه في العرس ضروري غنحضر، ناخذ واحد ندير واحد المرضي 3 ايام ونجي. ايوا خيار هذيك غادي كوني هانيه، هذيك الجابه غنشطح وندير دوك نلبس التكشيطه انا ونبان. عرفتي شحال ما لبست شي تكشيطه مع التكاشط كيجيوني واعرين، نضرب مع شي تصويره في قاس اللي خدامين معايا. والله يرضي عليك يا بنيتي، والله الا انت يا بنت الكبرى وعندك العقل ومرزنا تبارك الله، والله العظيم سعدات اللي غادي ياخذك عروسه ليه. ما بقيناش هاد الساعة ولكن حاطين عليه العين ردات وحده اخرى. خير فيما اختار الله. داكشي الله داكشي اللي كاين والله ما طلعتي بعقلك الصراحة، والله ما كنتش كنصاحبك بحال هكا. تهي معايا انا ناخذ شي واحد يبغيني ويموت عليا ويحشاق عليا. ان شاء الله تستاهلي كل خير بنيتي، الله يرضي عليك، الله يعطيك مناويه في خاطرك. داكشي اللي كان عيا انا كنفكر ان شاء الله ما ندير العرس لا والو. ويلي وعلاش؟ علاش تتي لما هاد العرس صافي حيدي عليا قول لي قاع الراجل بعدا وديك الساعة هضري على العرس. وان شاء الله بنيتي الله يدير لك اللي فيها الخير هادشي ما كان. امين يا ربي امين. الله يصايب حبيبتي. وفاطمة ناوياش تمشي؟ ويلي هذيك هي قاعدتها راه كتبقى هنا حتى كتصيفط مروان. وانت خالتي انت اللي عيطتي ليها؟ ما عيطتش ليها بنيتي. قولي والله. والله بنيتي بالعمى ما عيطت ليها. والله الا بسطيه قالت لي يا خالتي اللي عيطت ليا وبقات كطلبني. يا ربي عرفتي شحال بيني وبينها ما شفتها انا، وراه ملي مشات من الصدقة اللي درت داك العام وتفرتكت الدنيا مشات حتى هي معاهم، بقات مورا مروان ما عرفتش شي 3 ايام مشات في حالتها، ما عمرها بقات لا دوات معايا ولا تكلمت معاها، مازال امها كتجي مرة في الشهر مرة في الشهر هذيك مسكينه تماره وصافي. وا كيقول لك الحاجة اللي ما تشبه مولاها حرام، ديك هي هبيله وقالت لها ما تعرفيش. ايوا اش غندير؟ وجري عليا خالتي راه ال train راه تابعني 5 السوايع في ال train، خليها صافي كنفكر لها وردي البال بالنسبة لي استبعاد. عدا كنعيط عليك ما تجاوبينيش. لا كوني هانيه مسكينه، والله الا بقات فيا تستاهل الدريه يتيمة مسكينه. خالد مروان فين اخويا؟ حسيني ساهي يا خويا كنفكر والله الا بحالي بحالك وحق الله العظيم. كنقول اصاحبي زعما 20 يوم ولا ما عرفت 25 يوم داز الطيارة يا صاحبي بحال جينا البارح سبحان الله العظيم. شتي انا ملي كيوصل ليا الوقت ديال اننا خصنا نرجع والله خويا ما كتبقى راشقه ليا شي حاجة قسما بالله. سبحان الله والله سبحان الله. ايوا واش غدير، هذا هو حال الدنيا. ولا انت تعطلتي بزاف، اش درتي انت ومالك؟ خويا دويت مع السيدة غدا ان شاء الله غنجيبها تشوفها الوالدة ونتفاهموا باش ملي نمشي tranquille ونعرف راسي اش كندير. والله يرضي عليك. راه ماشي غنمشيو السيدة ما راشمينها ما داوين فيها ما خاطبينها ما والو. نقول راسك هادشي حيت تعطلتي بنتي ليا صاحبي داك النهار قلتي ليا وبلاتي انا راه لقيت الحمد لله لا غنتوكل انا ويا على الله، وانت قلتي لي حتى انا غندير اش درتي؟ انا خويا ما كاين والو، ها هو باش نقول لك واحد الحاجة وما تلقاش في قلة الصواب. مالك خويا؟ ديك فاطمة الزهراء بنت خالتك ولا ما عرفتش اش كتجي كطير من المقله وفيها تسنطيح بزاف، تجي كتبسل عليا اخويا. راه ماشي انت اخويا خالد، قسما بالله راه حتى انا كنكون خارج بلاش نقابلك بلاتي هادي مروان عافاك خرجني. حتى واش انا والده وناسيه غنخرجها؟ فهمت راه هي هكاك ماشي هكاك، ما تقلب على راسها قلت يا هذا يا هذا فيما جاب الله نلصقو. وبيني وبينك شوف انا ما غنحرمش لها رزقها اخويا خالد الا بان لك فيها. مروان انا داك النوع كاع ما كيعجبني، انا عزيز عليا بنادم اللي ثقيل اللي خاطر شوية، وما ديك الخفة عندنا ما نديرو بها. واش غنقول لك هي الصراحة عمرها شفت عليها شي حاجة خايبة، وبنت خالتي وظريفه الله يعمرها دار، راك عارف الدريه ملي كتبغي تقلب على راسها وتبغي تتزوج راه ضروري كدير السبب، وانت واش بغيتي تبقى صموان فوق ما شنو غيديها فيها؟ لا تشوف هذا وهذا وهذا وفين ما جابت النيس ما كذبتيش. نوض با مروان نوض، راه ما جاتش بحال هكا. واش غنديروا راه خويا الله يهديها، هادشي اللي عطاها الله. ايوا لا اله الا الله خويا، انا قلت لك بحال هكا باش انت شفتي شي حاجة خويا، انا راه ما بيا والو، راه كنسلت منها هي كتلصق. انا غادي ندوي معاها ونقول لها بلي انت راك مونغاج صافي كاع باش تنيس مرة احسن حاجة صافي. سير شي براده مروان شي حاجة ولا خالتي. انا الهايه واش بالك امي؟ اش غنقول لك؟ يعجز الكلام اللسان عن الكلام، اللسان عن الكلام. هي هذيك اخالتي. والله بنيتي. انا كثرة ولدي ما كاين معايش مع النصارى وداك الشيء، كيسحب ليها غادي يجيب ليا شي وحده كتعا كنخمم، شي وحده الشعر صفر والعينين زرقين والصايه تلهن وداك الشيء اللي تلهن. الوالده نقول لك حنا راه عندنا اصول، عندنا مبادئ. خير ما ربيت سيدي ربي. ايوا الحمد لله. الحمد لله تربيتي خرجت. انا غادي نتزوج بمغربيه، خاصني نتزوج بها عندها الاصول ديالها حتى هي، كتلبس محترم. تبارك الله والصلاة على النبي ما شاء الله. الله يحفظك اخالتي. سميتك بنيتي؟ منال. يا بحال منال بنت اختي. سبحان محاسن الصدف، سبحان الله العظيم وما شاء الله بنيتي تبارك الله والصلاة عندك، الله يحجبك لميمتك ولعائلتك. كنتمناو ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالك. ومرحبا بك بنيتي، الا قبلتي علينا. الوالدة مش عارفه انا قريب غادي نرجع، داكشي علاش قلنا توكل على الله انا وهاد السيدة هادي ونديروا اللازم ونشوفوا واش نديروا l'acte ونمشي ندفع على الوريقات ولا نخطبها ترجع. المهم انا جيتكم تفاهموا مع بعضياتكم، والحاجة اللي بغيتيها انا غنديرها. وانا جيتيني بنيتي وليدي، الا جيتوني ديروا نهير ديالكم وتكاتبوا ونبينا عليه السلام، ودي معاك وريقاتك وليدي وسير حتى العام الجاي ودي مرتك، لقيتها اللي خرجوا لك وريقاتك دي مرتك. مزيانه بنيتي؟ خالتي انا ما نقدر نقول والو، الكلام كلامك والشوار شوار. لا بنيتي تانتي عندك في هذا الشيء، ما يمكنش انا نهضر انا بوحدي. تانتي بنيتي قابله ولا ما قابلاش عندك رايك. حنا ما كندويوش بلا والدين. ان شاء الله من غتجيو للدار مرحبا بكم، كاينين خوتي وبابا تبارك الله، ناقشوا معاه وداك الساعة اللي درتو، حنا راه ما نقدروش ندويو للكبار اولا. شو تبارك الله الكلام موزون والثقاله والتباته. هادشي علاش امي مشي النهار الاول قلت لك خليني نختار راسي. اي زين ما اخترتي وليدي، الله يسهل عليك. الحمد لله. ايوا مشيو نجيبو صوابنا. خالتي لا عافاك والله الا ولا شي تبقاي هادي. شوفي هذا اول لقاء هو اللي كلشي عليك يتبنى عليه كلشي، تقولي ما جيت عندها النهار الاول ما دارش ليا حتى حاجة، كزيراتي ما عمراتوش. ها انا وليدي غنجيبو واخا. مروان تسخر عليا قجيتيني، واش حنا باركين ملاصقين مالك؟ امك شكون اللي تحشم؟ واخا لا سمحي لي. تشرفت بمعرفتك. حتى انا تشرفت بك بنيتي. مرحبا بكم ان شاء الله من تجي. يلا عطي الموعد لداركم متى غنجيو ان شاء الله. الله شكون هادي؟ ها شكون هادي؟ هي عروس مروان. كيفاش عروسة مروان؟ عروس مروان ولدي اللي غادي يتزوج بها، حتى هي سميتها منال بحال منال بنت خالتك، ودريويش عرفتي على الزينات. انا ضحكه انا في الدار ولا شنو؟ ضحكه كضحكي عليها. شكون هي؟ انا نيت. علاش بنيتي علاش كنضحك عليك مالك؟ كيفاش هادي غادي يتزوج بها وانا شنو هو؟ كيفاش انت شنو هو؟ كنتي وعدتك بشي حاجة؟ لا عم نهار جيتي وانتي خملي صبلي زعطري طلعي هبطي. ها ولدك نهار بغا يتزوج يتزوج بالبراني، حنا ما عليناش الله. واخا على انا عيطت لك بنيتي النهار الاول قلت لك تعالي. لا خالتي ما عيطتيش. ايوا جيتي فرضتي راسك عليا وكذبتي على منال بنت خالتك وقلتي لي هيا ودوزناها لك وما بغيتش نفضحك، ومع ذلك نتيايا باقا طالعه فيها السما وقلتي لي النهار الاول انا خالتي جيت، انا اللي بغيتي، انا غنحك، انا غنصبر، انا غندير، انا غنفعل، انا غنترك، على اساس ان خالتك ماشي ولد خالتك. ومني باغا تتزوجي ولدك اختي لهم في المقربين اولا ولا انا ماشي انا اللي باغا نزوجو. انا نهار اللي طلب ليا الزواج قلت ليه هي وليدي، ها هي بنت خالتك وماشي عليك انتيا، على منال. نهار اللي امها قبل ما تموت الله يرحمها كانوا صغار كانت كتقول لي منال مروان ومروان منال. ايوا ولدك ما خداهاش وقال لي امي خليني انا اللي غنزوج راسي ما تزوجينيش. ديك الساعة قوليها لينا، ما تخليناش جالسين باقي نضربوا عليك في التماره، رديتينا اكثر من الخدامات. لا انا ديك منال المسكينة اليتيمة. انت اللي باغا ماشي انا. عندك الحق، كنقول خالتي ما غاديش تلوحنا للبراني، خيرنا ما يدي غيرنا، ساعة نجي لك وقلا عيون اخر. ورا انت كتباني جاية طالعه، انت ما جابك عنها اللي عرفتي مروان جا، عاد جيتي بان ديك خالتك عام هادي ما شفتك ما شفتيني، ها ما بغيتش ندوي قلت ساكته وخليتك على خاطرك. دابا خالتي انا غادي نمشي وغنخليك شي داك المجيري نجي نسول فيك بالناقص منا. ايوا سير بنيتي، العربون راه باين فيكم من النهار الاول، لا انت ولا امك. عالطمع امك جاتني البارح بلبلات عليا حتى شبعات، ما تعيطي عليا ما اش غنعرض عليك، راه انت اللي خاصك تجي تطلي عليا ولدي جا وتقول لي على سلامتك. لا لا ولدي زعما الصراحة والله العظيم لا خدم برايو ملي شافت بنت الناس بعدا برانيه، ما نتحك مع عائلتي ما نتحك مع دمي. السلام عليكم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. وعليكم السلام. خالتي لاباس؟ كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. الله يحفظك ليا. ها قررتو تمشي يا وليدي، ما بقى قد ما فات. ايوا اش غدير؟ ايوا اش غدير؟ سبحان الله الايام كتجري. باقي لكم هاد 15 يوم واستغلوا فيها. يا ودي شحال قدك، خاصك تقدا، خاصك ديري هادي ديري هادي. لا اله الا الله وصافي. الله يصايب وليدي، الله يصايب، الله يديكم على خير وبخير. ايوا واش غادي ندير؟ خالتي مالك؟ الصراحة بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع وحشمان منك. ويلي ما عندك علاش تحشم، ياك ما ولدي مروان قال لك شي حاجة؟ لا لا لا، حاشا ولله، مروان راه خويا مسكين كاع ما عمرو اذاني ولا قال حتى شي كلمة العيب ليا. مروان ولدي الله يرضي عليه، ما يأذي حد ما يعقر حد. هذاك الشيء اللي كاين اخي. ياك لاباس وليدي؟ وانا صراحة الله عجبتني ديك الدريه بنت اختك منال. منال هذه رويشه، وصراحة الله كنت دويت معها وفهمتني غلط، وانا والله الا خالتي قصدي شريف. اييه وليدي بغيت نقولها لك انتيا وزعما تدوي معاها الا كانت موافقة على الراس والعين. ندوي معاها علاش لا وليدي؟ شوف حتى هذيك بنت اختي راه يتيمة، وانت راه انت معاشر مروان وعارفك الله يعمرها دار، مادام دخلك لدارنا هنايا وبركتي معانا الا وراه عارفك اش كتسوى. الحمد لله. وعرفتي اش غادي ديروا؟ مروان راه غادي يجيب المراة جيب المراة وتكاتبوا في نهار واحد وديو ريقاتكم باش عاد تصايبوا ريقاتكم وجيو ديو عيالاتكم. زوينة هادي، هي زوينة، غادوي معاها ان شاء الله. انا غندوي معاها الا قبلت، اما نزيدك على الخير. هذاك الشيء اللي كاين صافي. مرحبا خالتي، الله يحفظك. الله يسر وليدي، ما غتلقاش ما احسن منك. وزيدون تيتيم وهي يتيمة، هذاك الشيء اللي كاين. تلاقاو مع بعضياتكم، حطوا الراس على بعضياتكم والله يسهل عليكم. انا ما نكذبش عليك، حيت شفتها كيفاش كتعامل، دريه ظريفة ومعقوله، شي زعما درويشه وظريفه وعندها عنيشان وعندها عقوده وليدي، ما نكذبوا على سيدي ربي. ايوا الحمد لله. حتى انا هكاك خالتي ما عنديش مع الضحك وكذا، كون بغينا نتفلاو راه غنبقاو في داكشي. بالصحة وليدي، وجيتو دبغيتو بنات بلادكم، الله يسهل عليكم. امين اخالتي، وما نطولش عليك باش ما كان غدا عليا. باش ما كان غادي انا نكمل هاد الايه هادي ونعيط عليها دابا ان شاء الله، ونرد عليك الخبار ان شاء الله. الله يثبت الاجر. امين وليدي، امين. ربي تسهل هاد كتاب الله يا ربي.